السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم محمد عبد الله محفوظ، طالب في كلية هندسة جامعة عين شمس، سنة البكالوريوس السنة دي. طالب في هندسة ميكانيكية شعبة قوى وآلات. هكون معاكم إن شاء الله في كورس الانترنال كومباشن انجن. أنا في 2018 درست كورس الانترنال كومباشن انجن، في 2017 درست كورس كار اوتوموتيف. كنا بنتكلم عن السيارة ككل بقى، مش عن الانجنز بس، كبريكس وكديفرنشيال وكجير بوكس سيارة كاملة يعني. وأثناء الصيف 2016 2017 2018 كنت مسؤول صيانة في إحدى مراكز الصيانة التابع لشركة من شركات السياحة. يبقى ده يعني الانجنز بالنسبة لي إيه يعني، واشتغلت فيها أو درست واشتغلت فيها قبل كده. طيب هكون معاكم إن شاء الله في كورس المحركات. إحنا الكورس بتاعنا اسمه Internal Combustion Engine، هنهتم بدراسة المحركات. ودلوقتي هنتعرف على الكونتنت بتاع الكورس بتاعنا. هنلاقي ان الكورس بتاعنا متقسم ل 6 كاتيجوريز. اول كاتيجوري هيبقى انترودكشن للكورس بتاعنا. بعد كده هنتكلم عن الفرق او الديفرنس بين الانترنال والاكسترنال كومباشن انجن. هنتعرف على البادي بتاع الانجن، ثم الستارتنج بتاع الانجنز عموما سواء بقى ديزل او بنزين. هنتعرف على الستارتنج ان جنرال يعني. هنتكلم عن الكومبوننتس اللي موجوده في المحركات. ثم تاني كاتيجوري هنتكلم عن التايبس اوف انجن بقى، هنبدا نفرق ما بين الديزل انجن والجازولين انجن، نتعرف على الفروق الاساسيه بين الاثنين. وهنتكلم مينلي عن الفور ستروك انجن، وهنتكلم برضو عن التو ستروك انجن. احنا عندنا نوعين اساسيين من الانجنز يعني متواجده بشكل كبير، فور ستروك وتو ستروك. هنتعرف على الفروق الاساسيه بينهم في كل حاجه. وهنلاقي ان كاتيجوري 3 معتمده على الايه، او بتتكلم مينلي عن الفولفز. هنتكلم عن حاجات ادفانسد شويه في الفولف وفي الانتيك والاكزهوست سيستمز. هنعرف شويه كالكيوليشنز موجوده جوه المحرك بالنسبه للسي سي بتاع المحرك مثلا، نقدر نحسبه ازاي، الهورس باور بتاع المحرك. هنتكلم عن التو ستروك انجن بقى والابلكيشن بتاعه في كاتيجوري 3. هنشوف كاتيجوري 4 معتمده على، لو بتتكلم مينلي عن الانجكشن سيستم، هنشوف الانجكشن اتطورت ازاي وايه الحاجات المتواجده حاليا بشكل كبير، من اول بقى الكاربريتور لحد الدايركت انجكشن بالنسبه للمحركات بانواعها. هنتكلم في الكاتيجوري رقم نمبر 5 عن الكولينج والابلكيشن سيستمز بالنسبه للمحرك. واخر حاجه خالص هنناقش مشاكل ممكن تكون موجوده في المحرك وازاي نحلها او نتغلب عليها، زي مثلا مشكله الديتونيشن اللي بتحصل في المحرك وحاجات كتير يعني ممكن نتعرض لها كمشاكل جوه المحرك. هنتكلم عن الابلكيشن اللي ممكن تتعمل باي انترنال كومباشن انجن. هي مينلي الانترنال كومباشن انجن موجوده في السيارات، موجوده في السفن، موجوده في محطات توليد. دي برضه هنتكلم عليها في سادس حاجه عندنا. يبقى ده كده الكونتنت بتاعنا، وهنبدا باول حاجه النهارده ان شاء الله. لو جينا نتكلم عن احنا ليه بندرس اصلا المحركات، او المحركات ليه هي شيء مهم، او بالنسبه لينا احنا كهندسه ميكانيكيه ليه المحرك هو حاجه مهمه. هنلاقي ان المحركات حاليا هي لغه العصر بالنسبه للهندسه الميكانيكيه. هي بتستخدم في ابلكيشنز كتير جدا وليها تطبيقات مختلفه. يعني مثلا المركبات اللي موجوده حاليا زي السفن والعربيات بكل انواعها، يعني هنلاقي ان الحاجه الاساسيه او المين بارت فيها هو المحرك. هنلاقي ان دلوقتي عندنا محركات او محطات توليد طاقه من محركات، فبالتالي المحرك اصبح حاجه مهمه جدا بالنسبه للتطور او للعصر اللي احنا موجودين فيه. لو جينا نعرف المحرك هنلاقي ان لازم نعرف حاجه اعلى او حاجه قبل المحرك، حاجه اسمها الهيت انجن. ايه هو بقى الهيت انجن؟ الهيت انجن بمنتهى البساطه هنعتبر مثلا ان هو اليمنت او حاجه ميكانيكال، جزء ميكانيكال بيخش له هيت او حراره او هاي هيت. يعني من خلال الحراره دي او من خلال الهيت العاليه دي بقدر استفيد بورك او شغل بيكون خارج لي من الاليمنت ده، زائد ان بيكون عندي لو تمبريتشر او ويست او حراره بفقدها من الاليمنت ده. بينطبق تماما الهيت انجن، او يعتبر المحرك هو اكزامبل على الهيت انجن. بيخش له كيو او بيخش له طاقه حراريه عن طريق الفيول او الوقود اللي بيخترق
جوه المحرك، ده بيكون الانبوت بتاعه. الاوتبوت بتاع المحرك دون هيكون الورك او الشغل اللي بينتج على الكرانك شافت او دوران عمود الكرانك، وبيكون عندي عادم بيخرج من المحرك. يبقى احنا لو جينا نعرف الانجن اللي هو يعتبر احدى انواع الهيت انجن او الانترنال كومبشن انجن، ده يعتبر احدى انواع الهيت انجن، فهنعرف المحرك بان هو آلة او اداة بيحترق فيها الوقود مع الهواء بينتج لي طاقة حركة. طب بيكون الانبوت ايه بالنسبة لي؟ بالنسبة للمحرك هي الطاقة الكيميائية الموجودة في الوقود. ساعة ده الانبوت بتاعي يحصل عملية الحريق من الوقود والهواء اللي بيكون جوه المحرك، وهنعرف قدام يعني ازاي الوقود بيخش والهواء والكلام ده كله، ولكن ده بالنسبه لي هو الانبوت بتاع اي محرك بيكون وقود وهواء. بتحصل عمليه الحرق فيطلع الشغل او طاقه الحركه اللي انا محتاجها. يبقى احنا لو جينا نقول ان الهيت انجنز عموما هي نوعين، هنلاقي ان احنا عندنا internal combustion engine زي ادي الهيت انجن قلنا كمثال عليه، هنلاقي ان المحرك ده احدى الامثله وهو يعتبر internal combustion engine، وهنعرف دلوقتي ليه هو internal combustion engine. يبقى احنا عندنا الهيت انجنز نوعين، internal combustion engines و external combustion engines. ليه بقول ان ده internal combustion وليه اقول ان ده external combustion؟ لو بصينا على الفرق بين الاثنين هنلاقي ان لو عمليه الحريق او لو عمليه الحرق حصلت فوق المكبس او داخل الغرفه اللي بيحتوي عليها المكبس، بالتالي ده يعتبر internal combustion engine. طيب لو حصل عملية الحرق أو الاحتراق للوقود بتاعي أيا كان إيه هو الوقود خارج المكبس أو في مكان تاني بره المكبس، فبيعتبر إن ده external combustion engine مش internal. طيب تعالوا نتعرف أكتر برضو على إيه هو external combustion engine. لو بصينا السكيماتيك الدروينج اللي قدامنا دون فهنلاقي ان دي ستيم باور بلانت. الستيم باور بلانت دي هنلاقي ان عمليه الكومبوشن بالنسبه للوقود وعمليه التبخير او الايفابوريشن بالنسبه للليكويد هي بتكون بره الترباين. طيب يبقى انا عندي عمليه الاحتراق حصلت بره التربينه، بالتالي ده يعتبر ايه؟ يعتبر هو مثال على الاكسترنال كومبشن انجن. يعني الستيم باور بلانت دي هي هيت انجن ونوعها اكسترنال لان الاحتراق حصل بره التربينه او في مكان منفصل عن التربينه. طيب كمثال تاني لو بصينا كده للمثال ده هنلاقي ان احتراق الفحم الموجود او الوقود اللي انا مستخدمه هنا في الموديل ده، هنلاقي ان المكبس موجود في المنطقه دي والاحتراق بيتم خارجه. يعني انا هنا بسخن في هنا فحم بيتحرق، الفحم بيسخن ميه، الميه بتنتج بخار، البخار بيدخل على المكبس هنا، الحرق حصل خارج المكبس، بالتالي هو يعتبر external combustion engine. طيب يبقى كده احنا عرفنا الفرق بين الانترنال وبين الاكسترنال. طالما الحرق حصل بره المكبس او بره الجزء اللي بينتج لي حركه، لو حصل بره فبالتالي ده بيعتبر ايه؟ اكسترنال. طب لو حصل جوه ده بيعتبر internal combustion engine، وده اللي احنا معنيين بدراسته في الكورس. طيب بالنسبه للمحركات، المحركات بتنقسم الى انواع كتير عدد مثلا الستروكس. لو هنقول ان ده في 4 ستروك وفي 2 ستروك، وده هنتكلم عنه قدام، يعني اللي هي انواع المحركات او ايه الفروق الاساسيه بين كل المحركات الموجوده. ولكن هي جميع المحركات بتتفق في وجود ايه؟ بارتس او اجزاء معينه في كل الانجنز لازم تلاقيها موجوده ايا كان المسمى بتاعها، لازم هنلاقي ان الايه؟ البارتس دي موجوده في المحرك بتاعنا. يبقى احنا هنتعرف دلوقتي على الاجزاء الاساسيه اللي لازم تكون موجوده في كل محرك احنا هنشوفه قدام ايا كان ايه هو النوع بتاعه. يبقى احنا لو جينا هنا هنلاقي ان احنا عندنا المحرك بينقسم الى ايه؟ 3 اجزاء رئيسيه. الجزء العلوي اللي هو الجزء ده كده، الجزء العلوي من المحرك هنلاقي ان ده بنسميه وش السلندر. هنلاقي الجزء المتوسط او ده بنسميه البلوك او الانجن نفسه. هنلاقي الجزء الاخير من المحرك ده يعتبر ده الاويل فان او كونتينر الزيت اللي بيتم تزييت المحرك من خلال الزيت اللي بيكون جوه. هنتعرف طبعا على دورة التزييت بتاعة المحرك قدام، هنشوف كل الاجزاء الاساسيه بتاعة المحرك. ولكن لو واخدين بالكم احنا عاملين هنا علامه كده على جزء معين جوه الانجن،
هنلاقي الحته دي لو سالنا هنلاقي ان اسمها فلاي ويل او حدافه. الحدافه او الفلاي ويل دي يعتبر جزء اساسي في جميع المحركات الموجوده. ليه بقى؟ لان هي بيكون ليها دور مهم جدا في عمليه الستارتنج للموتور ده او بدايه حركه المحرك ده. فاحنا هنعرف لما نيجي نشوف الستارتنج بتاع المحرك كمان شويه هنعرف دور الفلاي ويل ده، هنلاقي ان هي ليها دور كبير جدا في ايه؟ بدايه الحركه بالنسبه للمحرك. طيب لو جينا بصينا على الرسمه الثانيه هنلاقي ان احنا قلنا ان 3 اجزاء رئيسيه. اول جزء هو الايه؟ السلندر هيد او وش السلندر. وش السلندر بيحتوي على ايه؟ بيحتوي على الكام شافت او اعمده الكامات. ليه بنسميها اعمده الكامات؟ هي زي ما انتم شايفين كده هي عمود، العمود ده مصمت سوليد، ولكن بيخرج من العمود ده نتوءات او بروز بنسميها كامه. الكامه دي بتتحكم في حركه الصمامات الموجوده. الصمامات انا عندي في كل محرك عندي لازم يكون موجود نوعين من الصمامات. نوع بنسميه الانتيك فالف او صمام الدخول، ده بيدخل لي الشحنه جوه المحرك، وعندي الاكزهوست فالف او صمام الخروج، ده بيخرج الشحنه بعد عمليه الحرق. ده هنلاقيه عامل مشترك بين كل المحركات اللي احنا هنشتغل عليها. طبعا في الانجن نفسه، الانجن نفسه بيحتوي على، احنا قلنا ده الجزء الثاني بقى اللي هو الايه؟ الانجن او البلوك نفسه. البلوك هنلاقيه بيحتوي على ايه؟ البلوك اللي هو ثاني جزء هنلاقي ان احنا عندنا مكبس. المكبس والمكبس ده بيتحرك جوه اسطوانه. طبعا الاسطوانه مش موجوده دلوقتي، هو شايل الكيس كلها عشان بس نشوف الاجزاء. فهنلاقي ان احنا عندنا مكبس، والمكبس متوصل بالكرانك شافت وهنشوفه في صوره اوضح قدام، والكرانك شافت مربوط بالمكبس عن طريق كونكتنج رود او ذراع توصيل. طيب يبقى احنا هنبص تاني كده على الاجزاء بشكل اوضح، نلاقي ان احنا عندنا الكرانك شافت او عمود المرفق. هنلاقي عندنا الكرانك شافت او عمود المرفق هو اللي متوصل بالمكابس على طول. وهنلاقي ان المكابس بتتحرك داخل الاسطوانات دي، داخل الاسطوانه. هنلاقي عمود الكامات المسؤول عن، قلنا المسؤول عن فتح وغلق الصمامات، سواء صمامات السحب او الصمامات العادي. هنلاقي ان احنا عندنا ذراع التوصيل. ذراع التوصيل هو اللي بيوصل ما بين المكبس وعمود الكرانك. هنلاقي ان احنا عندنا ذراع الدفع والاذرع الترجيحيه وهي الصمام والصمام وبنزل كباس. بتختلف بقى في محركات هنعرف قدام ان هي قد تحتوي على ذراع دفع وذراع ترجيحيه وقد لا تحتوي. يكون ان يعني احنا لو بصينا للمحرك ده هنلاقي ان عمود الكامات هنلاقي ان المسؤول عن فتح وغلق الصمام ده مش الكامه مباشره، لا الكامه بترفع او بتزق جزء ما، والجزء ده هو اللي ايه؟ بيفتح الصمام. ده هنتعرف عليه قدام يعني. ولكن انا اللي يهمني من الجزء ده ان احنا نكون شفنا الاجزاء الاساسيه تاني، الا وهي عمود المرفق. هنلاقي ان احنا عندنا الاويل بان هنا او كونتينر الزيت، وهو اخر جزء موجود عندنا تحت. هنلاقي ان احنا عندنا الايه؟ المكبس نفسه. المكبس بيتحرك جوه اسطوانه، اللي بيربط عمود الكرانك بالمكبس بيكون ذراع التوصيل. وذراع التوصيل بيرتبط بالمكبس عن طريق ايه؟ عن طريق بنز، يعني بيركب البنز ده بيكون هو مشترك ما بين الايه؟ ما بين ذراع التوصيل وما بين المكبس. طيب ده البلوك او ده الجزء الداخلي من الايه؟ الجزء الثاني من المحرك. ده البلوك كخارجي، يعني البلوك الايه؟ من بره. هنعرف قدام ان البلوك ده نوعه في بلوك، وهنعرف انواع البلوكات كلها يعني الموجوده او المستخدمه في المحركات. لو بصينا كده احنا قلنا ان الشيء المشترك ما بين المكبس وما بين المكبس وما بين عمود الكامات هنلاقي ان هو الايه؟ الكونكتنج رود او ذراع التوصيل. ذراع التوصيل بيرتبط بعمود المرفق عن طريق ايه؟ الكراسي دي بنسميها كراسي، او هما جزئين بيتركبوا على بعض بحيث ان بيتربط بايه؟ بعمود الكرانك. طيب لو جينا بقى هنلاقي ان الكروس سكشن بتاع المكبس نفسه، هو المكبس مش سوليد ولكن هو هنلاقي ان في مجاري داخليه. المجرى دي بتركب فيها الايه؟ او الفتحه الداخليه دي بتركب فيها الايه؟ البن اللي قلنا انه بيكون ايه؟
بيربط ما بين عمود ذراع التوصيل وما بين المكبس نفسه. وهنعرف قدام ان الفتحات الموجودة دي بيركب فيها حاجة بنسميها الاويل رينجز. الاويل رينجز دي بتبقى مسؤولة عن عملية التزييد بتاع الايه، بتاع الاسطوانة وبتاعة المكبس. طيب يبقى دي ده كده الايه، ده الشكل الداخلي ليه، او ده الكروس سكشن ليه البستون، وده هنا ذراع التوصيل والمكبس. طبعا الطول بتاع المكبس بيختلف، طول ذراع التوصيل وطول المكبس نفسه بيختلف باختلاف نوع المحرك. لما نيجي قدام نتكلم عن الفرق الاساسي بين محرك البنزين ومحرك الديزل مثلا على سبيل المثال، هنلاقي ان المكبس بتاع محرك الديزل لازم يكون اكبر، لازم يكون كبير. طب وهنلاقي ان محرك البنزين لا، المكبس بتاعه لازم يكون صغير. يعني ده هنعرف ليه طبعا قدام يعني، ولكن ان هتلاقي مثلا الاطوال بعد كده بتختلف. طيب لو جينا نبص بقى على الكرانك شافت او عمود الكرانك، هنلاقي ان الكرانك شافت هو مش رد او مش شافت موجود على استقامته، لا، هنلاقي ان الكرانك شافت ده فيه ايه، في حاجات كده بنسميها ركب بلغه الايه، بلغه الورشه كده. تلاقيه بيقول لك الركب بتاع عمود الكماد، الركب دي هي المسؤوله عن عمليه الحركه. طيب تعالوا نتخيل كده لو عمود الكماد ده، لو قصدي عمود الكرانك ده مش بالشكل ده، لو عمود الكرانك ده حاجه على استقامه واحده كده، او هو عباره عن ايه، عن شافت حاجه كده معمول لها اكسترود، دايره معمول لها اكسترود على استقامتها. طيب ده عمره ما ينتج لي الحركه، عمره ما يحول لي حركه تردديه الى حركه دورانيه لو هو بالشكل الايه، مش بالشكل ده، لو هو بالشكل اللي هو عمود عادي من غير الركب الموجود ده. طيب ايه بقى اللي بيخلي تنتج حركه دورانيه من الحركه التردديه للمكابس داخل الاسطوانه؟ تعالى نتخيل كده ان احنا جينا جبنا المكبس ده كده ورحنا زقناه لتحت، هنلاقي ان في ديستانس من السنتر بتاع الشافت نفسه، ديستانس ما بين الشافت وما بين الركبه، هنلاقي ان هنا كده في ديستانس ما بين البوينت دي وما بين الايه، ما بين السنتر. يبقى انت كده مع وجود فورس هنا على المكبس تقدر تديك ايه، مومنت او عزم دوران للشافت نفسه، للشافت الموجود ده. فبالتالي الركب دي او الشكل بتاع عمود المرفق او الشكل بتاع عمود المرفق او عمود الكرانك بتاعنا لازم يكون بهذه الطريقه عشان يقدر يحول لي الحركه التردديه للمكابس لحركه دورانيه. وبكده يكون وصلنا لنهايه الحلقه الاولى من الكورس. عرفنا في الفيديو ده الكونتنت بتاع الكورس عامل ازاي، عرفنا نفرق ما بين الانترنال والاكسترنال كومبوستشن انجنز، عرفنا المين بارتس الموجوده جوه الانجن، شفنا الديزاين بتاع الكرانك شافت وازاي هو بيقدر يحول من الحركه التردديه للمكبس داخل الاسطوانه لحركه دورانيه عن طريق الكراسي، قصدي عن طريق الركب الموجوده داخل الكرانك شافت. ان شاء الله الفيديو اللي جاي هنشوف كل الاجزاء تاني مره تانيه، ولكن بشكل داخليا بقى الموضوع عامل ازاي والاجزاء نفسها متركبه ازاي فوق بعض، عشان نكون ملمين بالاجزاء كلها قبل ما نبدا في الثيوري بتاعه الانجن نفسه. شكرا.